في ايه يا سيمبا بس عمال بتعيط ليه؟ ما انا مرات في ايه تاني بس؟ دودو يا نهار ابيض يا نهار ابيض، مش عارفه ايه اللي حولك كده يا سيمبا، مش عارفه هو بابا ليه يا ماما بيبي كده، مش عارفه يا حبيبي مش عارفه. و و و و خد الرضع، خد طيب الحمد لله ان انت اتبسطت على كده، الحمد لله. خد في دماغك بو بو بو، لا خد انت في دماغك بو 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 بو، ده انا من زمان قوي مبقوق منك، تعالى خد في دماغك، خد في دماغك بو بو بو، خد في دماغك بو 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 بو. انا الفيل الطيب، انا الفيل الطيب. يا سلام، ده انا من زمان قوي كان نفسي اضربك ياد يا فيل، تعالى سيبني في حالي يا عم، والنبي سيبني، ده انا فيل مسكين، ما علشان كده انت غيظني. خد يا في دماغك بو، حرام عليك يا عم يا نمر يا اسود، حرام عليك، ده انا بحبك واحترمك من زمان يعني، سيبني في حالي. لا مش هسيبك، خد في دماغك، خد في دماغك، خد بو بو بو. يا نهار ابيض، ايه اللي جاي عليا ده؟ ايه اللي جاي ده؟ السور الناري، السور الناري جاي عليا. هتروحي مني فين؟ هضربك يعني، هضربك. خدي في دماغك بو بو، خدي في دماغك. حرام عليك، حرام عليك، خدي في دماغك. حرام عليك، خدي بو بو بو. يا دماغي. يا خبر يا سيمبا، انت بهدلت الدنيا كده، كل دي كاكا عملتها على روحك؟ يا خر ابيض، لما غير لك تاني. خلاص يا حبيبي هغير لك وهنضف لك، مش كفاية الغابة اللي هي فيه؟ يا عيني الحيوانات من ساعة ما انت تحولت بيبي واسبوع عمالة بتضرب في بعضها. تعالى يا حبيبي لما غير لك، يلا خد اشرب اللبن. تعالى تعالى انت كمان، خد في دماغك بو بو بو، خد انت كمان في دماغك واطلع بقى من الغابة بو، اطلع من غابتنا بو بو بو. بو بو بو. شفت اخر الاخبار يا ستارف؟ يا ثعلب يا مكار، قلنا مش معرفنا خلاص ان سيمبا اتحول وبقي بيبي، في ايه تاني؟ مش جات دور بقى علشان انت تحكم الغابة دي وتمسكها كده بالعدل بعد ما سيمبا اخوك خلاص بقي دماغه في الفسكونيا؟ ايوه صح، تصدق ده انا مش واخد لبالي، ازاي الفكره دي زي دي يا صاحبي ما جاتش على بالك ولا خطرت؟ اعمل ايه بقى، ما انا دماغي دايما مش مصحصحه، بس انت ثعلب مكر وكلك افكار يعني مكاره زيك. طيب يلا يلا اجمعوا هنا يا حيوانات، انا خلاص بقيت الريس عليكم. ده مش كلام ابدا، احنا الريس بتاعنا هو سيمبا. اسكتي خالص، خلاص سيمبا خلاص، والحيوانات اللي بتقتل في بعضها دي انا اكلها. يا سلام، في حمار وحش، لما اروح اكله. تعالى هين، خد تعالى. يا سلام، الحمار الوحشي ده جميل قوي، لما اتمشى شويه في الغابه ما خلاص انا بقيت تبع سكار وصاحبي وحبيبي، قال لي كل براحتك زي ما انت عايز. يا سلام، ايه البقره الحلوه دي، تعالى يا بقره. حرام عليك، حرام عليك، سيبني في حالي، سيبني، تعالى يا حصان. انت يا سكار، انت يا سكار، انت يا عم سكار، احنا مستحيل نسكت على اللي بيحصل في الغابة دي. في ايه مالكم كده على الصبح جايين تقلقوا منامي؟ انت يا عم مش هينفع كده، الزعلب المكار صاحبك ده عمال بياكل في الحيوانات اللي في الغابة، خليه يسكت شوية. لا احنا اللي حكمنا الغابة واحنا اللي هناكل الحيوانات زي ما احنا عايزين، عجبكم ولا مش عجبكم؟ لا لا عجبنا. يا خبر خبر، ايه ده، الاسود السود جاي عليا. خد يا سكار في دماغك بو بو بو، خد يا سكار في دماغك بو بو، خد بو بو بو. بو بو بو. هو انت فاكر ان انت اللي هتفضل هنا على عرش ولا ايه؟ لا يا حبيبي، الحكم اولى لينا احنا، احنا الاسود السود ومستنين من زمان قوي ان سيمبا هو اللي يموت واحنا نمسك مكانه، انت فاكر نفسك ايه؟ يلا ادخل السجن، ادخل. بس هو اخويا، انا كان المفروض امسك مكانه. اخرس خالص، انت ليك عين كمان تتكلم، يلا. ايه يا بنتي،
مفيش حل ابدا ان سيمبا يرجع تاني اهو زي ما انت شايف يا عم يا ابني حكيم، زي ما هو لسه بيبي ومش عارفه امتى هيرجع لعقله. يا بنت الاسود السود هي اللي تمكنت من الغابه، واحنا خايفين جدا ده هيولعه في الغابه ومش هيخلوا فيها حد ابدا. ايوه ما انا عارفه، ما انا خايفه من كل ده، هم اول حاجه هيدخلوا علينا احنا ويخلصوا علينا كلنا. طبعا يا بنت ربنا يستر ويخلي الاخره سليمه يا رب يا رب يا عم. الله على الفراشات الجميله، لما امسك لي فراشه. ايه ده ايه ده، هو ده اللي هيمسك مكان اسكار ده مش ابنه ده؟ ايوه هو يا فندم. طيب تعالى يلا خد يلا. لا لا سيبني يا عم. خد يلا بومبو. اي حرام عليك يا عم. خد يلا بومبو، اسجنه بسرعه اسجنه. طلعني يا عم والنبي، طلعني من السجن يا عم. اخرس يلا خالص، انت عاوز تمسك الحكم بدل باباك، ادينا سجناك وباباك خلاص بقى بيبي يعني ملوش لازمه، وكمان عمك سجناه يعني الحكم بقى لينا. ايوه الحكم بقى لينا. لا مستحيل، بابا هيرجع تاني. باباك ده انا رايح اموته دلوقتي حالا علشان ما يبقالوش وجود تاني في الدنيا. حرام عليك، سيبه ده مسكين مسكين. لا مش سيبه، انا رايح له دلوقتي. اصحى بقى يا سيمبا، ارجع لعقلك، الاسود السود خلاص هيدخلوا وهيخلصوا علينا. يا نهار ابيض، مش هتخلص شغل العيال اللي انت بتعمله ده، ده مش معقول ابدا. يا نهار ابيض، كفايه بقى. ايه ده ايه ده، الاسود السود. انتي اوعي كده فساحي، احنا اللي هنقعد مكانكم. يلا خدي في دماغك بوبو. حرام عليك يا مجرم. خدي في دماغك. حرام عليك يا مجرم، الحقني يا سيمبا الحقني، انجدني من ايدهم. خدي بوبو. خدي بوبو. ايه ده، ما انت بيبي صحيح غبي بو. ايه ده، ايه اللي بيحصل لي، ايه اللي بيحصل لي؟ ايه ده سيمبا، انت رجعت تاني؟ ايه ده ايه ده، انا كنت فين كنت فين؟ انت كنت بيبي، ومين دول؟ مالهم بيعملوا ايه عندنا؟ دول كانوا بيهجموا علينا علشان هجموا خلاص قعدوا في الغابة. لا يلا انت وهو ادخل السجن، ادخل. طلعنا يا سيمبا من هنا، طلعنا. اخرسوا خالص، خلاص ما بقاش لكم وجود، سيمبا رجع تاني خلاص. حمد لله على سلامتك يا سيمبا. الله يسلمك يا زرافة. حمد لله على سلامتك يا عمو يا سيمبا، الحيوانات كانت بتضربنا كلنا المفترسة، انت لازم تشوف لك حل مع الضباع والنمور السوداء، وكمان السور الناري كان بيضرب الزرافة. كل واحد ليه حق هيرجع له، والمظلوم هيترد له، بس المهم لازم اروح انقذ ابن الصغير علشان كان خصفه الاسود السود. لا تعالى يا ابني، انقذه بسرعه يا حبيبي، انقذه، يلا بينا ننقذه. ماما غدا بتحبكم جدا، لو عجبتكم حلقه النهارده اعملوا لايك لصباع فوق، وكمان اعملوا اشتراك واستنونا في حدوته جديده.